الو حبيبي، شو اخبار يا معود؟ يا اخبار حال الضيم حالنا. على اليمن انت ما دريت بطل الزيت هسه ب5000 وب4.5. ايش ناكل هسه؟ قمنا نطبخ دهن مشك يا معود، حتى طلعنا شيء صديق كذي. هلا هلا بيك، اهلا وسهلا، يا حياك الله. شلونك؟ شو اخبارك؟ مشتاقين. شنو الغيبة هاي؟ استريح استريح يابا، عاش من شافك. تدري كل يوم يتذكرك اني. رحم الله والديك. يا اهلا وسهلا، شلونك؟ شو اخبارك؟ اخبارك؟ يحفظك ويسلمك، شلونك؟ الله يخليك. والله اخوي ما ادري شلون اطب لك بالموضوع. يا حبيبي انت كل شيء هون لك، كل شيء هون لك. رحم الله ايش والديك. تطلب؟ ايش تطلب؟ ماكو، كل شيء تاخذه تاخذه وتروح بدون ما رحم الله تقول. والديك، رحم الله والديك. الله يسلمك ويحفظك يا والله حبيبي. هي ما ادري شلون، بس انا اطب بالموضوع قبل. طب قبل. جايين نطلبك بطل زيت. شهيد. بطل زيت. بطل عم انت ياهو. صار لك ساعة وتمدح بيض، طلع هاي كلها صبن. عمي قلت لك كل شيء اطلب الك، بس بطل زيت ممنوع. عمي لا اعرفك ولا تعرفني، الله بالخير عليك. بس شوي، بس خل تحبس لنا المرة على عمي الطماطم. عمي منين انت جيت؟ من يا محافظة؟ من يا مكان؟ من يا هاي ايش طلعت؟ عمي ما اعرفك. والجورة. يا جورة، عمي تسولف صدق انت؟ قم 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 عمي. صدق صحيح شدي بعد تريد واحد من فروخي؟ اعطيك واحد، تعال. شوي، شوي. تعال مسوي. وين؟ هاك هذا واحد من الفروخ من لك هديه، بس بطل زيت ما اعطي. جيب لي شوي، بس شوي. لا اله الا الله. هلا. مسوي. اكو شوية باقية، اظن صار لها شهر مشموره هناك، فاحنا ما نريد ناكلها. روح جيبها لعمه، ترضى بيها؟ اما ارضى بيك الزيت. okay يا عمي. هاك يا عمي. وين؟ وقف، خلينا نشوفها، خاف هوايه. وين؟ اما خذها. شنو اللي هواي بالموضوع؟ شنو؟ ها زيت.